Bonjour mes chers élèves, j'espère que tout va bien chez vous. Alors aujourd'hui on a le lexique, toujours dans l'unité 2, initiation à l'utilisation du dictionnaire. يعني تمهيد لاستعمال المعجم. J'observe et je découvre. Qu'est-ce que vous observez sur l'image؟ شنو كتلاحظوا هنايا معايا؟ كنلاحظوا دي مو وقدامهم دي définition، تعريفات ديالهم. D'accord? هذا c'est un extrait du dictionnaire، مقتطف من معجم. ملي ما كنفهموش كنكونوا كنقراو شي تكست ولا ما كنفهموش ان مو كنعرفوش لو سونس ديالو، شنو كنديرو؟ كنمشيو كنهزو لو ديكسيونير et on cherche le mot pour le comprendre. D'accord? نشوفو هنا je manipule et je réfléchis. Où peux-tu trouver ce document? فين تقدر تلقى هذا الدوكيومون؟ شنو قلنا؟ فين نلقاوه؟ On peut le trouver dans le dictionnaire في المعجم. D'accord? غنكتبوها هنا. Où peux-tu trouver ce document? نقول je peux، دابا هو كيسولنا أنا، كيسولنا حنا نقولو je peux le trouver ou bien je peux trouver ce document. حنا غنكتبو الجواب كامل، ما نديروش ديك التعويض ديال. D'accord? Je peux trouver ce document. هاد الوثيقة فين كنلقاوها؟ dans le dictionnaire. D'accord? كنقدروا نلقاوه في الديكسيونير في المعجم. à quoi sert-il؟ لاش كيصلح لنا الديكسيونير؟ شنو الفائدة ديال الديكسيونير؟ كيعطينا il nous explique les mots، كيعطينا le sens des mots. donc il sert à expliquer les mots. Il sert à expliquer les mots. كيعطينا les définitions des mots. D'accord? Troisième question، قلنا que contient-il؟ يعني ماذا يتضمن هذا الديكسيونير، هذا المعجم؟ فيه des mots avec l'explication ديالو، ياك؟ كلمات مرفوقة بالشروحات، يعني كلمات مشروحة. شنو نقولوا؟ il contient des mots expliqués، ياك؟ il contient des mots expliqués. Par quoi commencent tous les mots expliqués؟ باش كتبدا كاع هاد الكلمات اللي مشروحه هنا، باش كتبدا؟ هاهي كلها il commence par شنو كنشوفو؟ un entremets، entrer، entretenir، envers، enveloppe، enveloppe، envelopper، يعني كلهم كيتبداو ب en. par quoi commencent tous les mots expliqués؟ غنديرو il commence par en. il هاد il au pluriel يعني les mots. il commence كيبداو لنا par en. D'accord? Observe cette page de dictionnaire. À quoi te sert le mot placé en haut de cette page؟ قالك لاحظ هاد الصورة ديال هاد الصفحة ديال الديكسيونير باش كتصلح لنا هاد الكلمة هادي اللي هنايا للفوق en haut de la page، في أعلى الصورة، في أعلى الصفحة. باش كتنفعنا هادي كتنفعنا بحال واحد الإشارة، هادي كتشير لنا ملي كنفتحو الصفحة ولقى واحد الكلمة مكتوبة هكا كنشوفو ان، كتبين بأن كاع الكلمات اللي غادي نلقاو في هاد الصفحة فيهم ان، كيتبداو ب ان. D'accord? À quoi te sert le mot placé en haut de cette page؟ شنو قلنا؟ À quoi te sert le mot placé en haut de cette page؟ قالك لاش كيصلح هاد الكلمة اللي كتكون
هذه اون هو د لاباج. هذه لاش كتصلح لنا؟ قلنا بانها هي اول كلمه في هاد لاباج ياك، هاهي ان اونترومي اول كلمه، وكتبين لنا كذلك بان الكلمات اللي غادي يجيو موراها كلهم او ان تي فيهم، كيتبداو ب او ان تي او ان تي. وعاد كنشوفوا ملي ما كنلقاوش، ملي كيتسالاونا اللي فيهم او ان تي، بحال دابا هنا او ان تي، ملي كيتسالاونا عاود كنشوفوا شنو مور تي، وحنا ماشيين كنتبعوا الالفابي. داكوغ. À quoi te sert le mot placé en haut de cette page? Il sert à nous indiquer le premier mot de la page. D'accord? Il indique. Il indique le premier mot de la page. يعني أول كلمة في هاد الصفحة هي هذيك اونترومي، وكيتبعوها الكلمات الأخرين اللي فيهم كيتبداو بنفس الحرف. Le premier mot de la page. Le mot abeille se trouve-t-il sur cette page? Pourquoi? قال كلمة أبي واش كنلقاوها حنا في هاد الصفحة؟ لقيناها هنايا في هاد الصفحة؟ لا. علاش؟ لحقاش ما كتبدالناش ب ان، هنا عندنا الكلمات غير اللي كيتبداو ب ان. دونك لو مو أبي se trouve-t-il sur cette page؟ أول حاجة نو. نو تقدر تكمل نو. il ne se trouve pas sur cette page. Pourquoi? Parce qu'il commence par A. Parce qu'il غادي نلقاوها في الجهه ديال ا، في اول ديكسيونير في الكلمات اللي كتبدا لنا با غنمشيو غنلقاو ابي. parce qu'il commence par A. D'accord? Peut-être faut-il regarder pour trouver le mot envahir. شنو هو الحرف اللي يمكننا نشوفوه باش نلقاو الكلمه ديال envahir؟ دابا عندنا هنايا في الصفحه ديال الديكسيونير عندنا اللي كيتبداو ب او ان، وكاينه تي كاينه او. حنا شنو بغينا؟ غادي نمشيو لحد في ونشوفوا الكلمات اللي كيتبداو لنا بفي. D'accord? Il faut regarder ENV. Il faut regarder. كنتبعوا الترتيب ديال الحروف ديال الكلمات ديالنا اللي عطينا. Il faut regarder le V ولا ENV. غادي نمشيو للكلمات اللي فيهم ENV، غنبقاو نقلبوا غادي نلقاو envahir. Question 7. Encadre le premier mot et le dernier mot expliqué dans cette page. غادي نمشيو لهاد لاباج وغادي نأطروا أول كلمة وآخر كلمة. شنو هي أول كلمة هنايا؟ un entremets. Et la dernière c'est environnement. البيئة أو المحيط، محيط العيش. D'accord? Je retiens. Pour chercher un mot dans le dictionnaire, on utilise les mots repères placés en haut de chaque page. قلنا les mots repères بحال هذيك اللي عندنا الفوق في الصفحة ديالنا ديال ديك الديكسيونير entremets. هذاك هو le mot repère، يعني الكلمة بحال الإشارة أو العلامة اللي كتعطينا لي repères، يعني بحال واحد العلامة اللي كتقولنا شنو غادي تلقاو في هذه الصفحة. داكوغ؟ بحال حنا عندنا تما entremets، يعني غادي نلقاو entremets وغنلقاو الكلمات اللي كتبدا ب ان تي، وحنا غاديين حتى كنشوفوا لي لتر اللي عندنا. داكوغ؟ on regarde aussi يعني pour chercher، ديما pour chercher un mot dans le dictionnaire on regarde aussi la première lettre، الحرف الاول du mot، puis la deuxième puis la troisième، كنشوفوا الحرف الثاني والثالث وحنا ماشيين حتى كنلقاو لو مو ديالنا. داكوغ؟ pour trouver هذا un exemple. pour trouver le mot envie on cherche la lettre E puis N puis ENV، يعني ثلاثة ديال الحروف. D'accord? Voici c'est la fin de cette séance. نتمنى يكون هادشي واضح بالنسبة لكم، ويكون يعني الشرح كنبسط ما أمكن باش كلشي يفهم. D'accord? Alors à la prochaine fois Inch'Allah. Élèves, j'espère que tout va bien chez vous. Alors aujourd'hui cette séance c'est la suite de la séance précédente. Donc aujourd'hui on va travailler sur la page 27 du lexique.
en ce qui concerne l'initiation à l'utilisation du dictionnaire. D'accord? Je m'entraîne. Entoure dans la page de dictionnaire, page 26, يعني الصفحة اللي خدمنا قبل ديال 26, les mots commençant par le groupe de lettres ENT. يعني غندورو على الكلمات اللي كيتبداو لنا غير ENT. داكوغ؟ غنشوفوا الكلمات اللي كيتبداو لنا ENT. ها هي لا باج دو ديكسيونير. شنو قلنا ENT؟ عندنا entremets. ها هي فيها ENT، يعني غادي ندوروا عليها. داكوغ؟ ها هي ENT entrée، يعني دخل. ها هي aller à l'intérieur، دخل. entretenir، ها هي يعني كتعتني بشي حاجة. entretenir الاعتناء، s'occuper d'une chose pour la garder en bon état. كتعتني بشي حاجة باش كتخليها فواحد الحالة مزيانة، واحد الحالة جيدة ديالها. داكوغ؟ شنو موراها؟ énumérer. هنا ما عندناش ENT، دونك هادو اللي غادي ندورو عليهم. داكوغ؟ شوفوا la question suivante. Écris seulement les mots qui sont entre entremets et environnement. هنايا غادي نكتبو غير الكلمات اللي كتوجد لنا ما بين entremets et entremets et environnement. نشوفو هنا قالك écris seulement les mots qui sont entre entremets et environnement. الكلمات اللي كتوجد ما بين entremets et environnement على حسب الترتيب ديال الحروف. نقدروا نلتجئوا بويسكو هاد 27 راه تابع ل 26، غادي نستعنوا بهاد ليكستري دو ديكسيونير اللي عاطينا. سينو غادي نبقاو نتبعوا نشوفوا ان بحال دابا ان ها هي عندنا ان غنشوفوا في، يعني الكلمات اللي تكون محصوره ما بين هذه وهذه بحال دابا في ها هي داخله لنا في. غنشوفوا او جايه مور اي، اذا هاد الكلمه غادي تكون مور انفيرونمون، دونك ما غاديش تكون محصوره ما بين هذه وهذه. فهمتوا؟ يعني غنتبعوا هاد القضيه هذه، ولا حنا غادي نسهلوا على راسنا وغادي نجيو غادي نشوفوا في لو ديكسيونير الكلمات اللي كاينه نكتبوها، اللي ما كايناش ما نكتبوهاش. بحال اونفاي قلنا ما جاياش قبل، جايه مور انفيرونمون، دونك ما نكتبوهاش. اونطري هي كاينه مور اونترومي، دونك غنكتبوها. شي غادي نستعنوا بهاد لاباج، سينو غنبقاو نديرو ان تي كاينه، غنشوفوا ار كاينه، كاينه، ار حتى هي كاينه، هي اونطري. داكوغ؟ انيميري حتى هي كاينه، غادي نكتبوها. انيميري. داكوغ؟ ايبي ما كايناش، علاش؟ حيت بي جايه مور ان. داكوغ؟ اذا ما غاديش نكتبوها. ايبول كذلك بي ما كايناش. انفير كاينه، غادي نكتبوها. épaissir بحال ايبول بحال ايبي، لو بي، دونك كاينه مور ان، دونك ما غاديش نحتاجو. حنا بغينا الكلمات غير اللي فيهم ان محصورين ما بين entremets et environnement، دونك هادو ديال بي ما غاديش نديروهم. قلنا فين وقفنا؟ انفير. épaissir ما كايناش ما نكتبوهاش. envie كاينه، غادي نكتبوها une envie. داكوغ؟ environ حتى هي كاينه، غنكتبوها. شي دونك كاينه entrée, énuméré, envers, envie et environ. هنا 10 range les mots suivants dans l'ordre alphabétique، يعني غادي نرتبوا هاد الكلمات par ordre alphabétique، يعني بالترتيب ديال الحروف ديال الالفابي. داكوغ؟ شنو اول حرف عندنا؟ باش كتبدا الالفابي ديالنا؟ كتبدا ب دونك غنشوفوا الكلمات اللي فيهم هي اللي غنكتبوها الاولى. عندنا هنا apporter. داكوغ؟ يعني غادي يجيو بهاد الترتيب هذا. apporter.
صافي كاينه غير وحده اللي بأ. دابا غادي ندوزو لبي. بي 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 كاينه بالين. هكا في لو ديكسيونير ملي كنبغيو نقلبو على شي مو اون سوي لوردر الفابيتيك. بالين. بي دابا غنشوفو السي. السي ما عندناش شي كلمه كتبدا بالسي. دي كذلك. او ما كايناش. اف ما كايناش. جي كايناش. اش اي جي كا ال. ال ها هي لافي. صافي شنو قلنا مور ال؟ جي كا ال. ام ما كايناش. ان ما عندناش. او ما كايناش. بي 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 كاينه بورت. هكا كنبقاو نقولوا الالفابي ونشوفوا واش كاين شي كلمه كتبدا بداك لا لتر ولا. بي صافي هادشي بي. كولون ما كايناش. ما عندناش شي كلمه كتبدا بكولون. ار ها هي غومورك. صافي. ار اس ما كايناش شي كلمه باس. تي ما كايناش. او ما كايناش. في voiture. في دبليو اكس Y Z. Z هي زو. داكوغ. هكا كنديرو باش كنستفو هاد الكلمات ولا كنرونجيهم دون لوردر الفابيتيك. هاد لا ليست هادي حتى هي غادي نرونجيوها بلا لا ميم فاصون كيما درنا لهادي. شنو قلنا؟ ا ما عندناش شي كلمه با. بي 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 كاينه بوا. A B C D E ما كايناش. F G H I J K L M. M هي عندنا جوج ديال M ياك. دابا عندنا الحرف هذا متشابه الاول. شنو غنديرو؟ غندوزو للحرف الثاني. او نفس الحرف ياك. عندنا مو بحال دونك غندوزو للحرف الثالث تخوازيام لتر. هنا عندنا اس وهنا عندنا ان. شكون اللي كيسبق اس ولا ان؟ ا بي سي دي او اف جي اش اي جي كا ال ام ان وعاد كنكملو عاد كنوصلو لاس. ان او بي كيلون ار اس. دونك هذه هي الاولى. مونيمون. داكوغ فهمتوا معايا هنايا كيفاش كنديرو؟ ملي كيكون عندنا نفس الحرف الاول كندوزو للثاني. لقينا نفس الحرف عاوتاني الثاني كندوزو للثالث حتى كنوصلو للحرف اللي مختلف. داكوغ كنشوفو شكون اللي جا الاول في الترتيب ديالو. دونك قلنا مونيمون. دابا عاد غنكتبو موراه موسكي مسجد. داكوغ. ام دابا غندوزو ان ما عندناش. او ما عندناش. بي ام ان او بي ها هي بي عندنا عاوتاني جوج كلمات بجوجهم كيتبداو بي. غندوزو لا دوزيام لتر. هنا عندنا ا وهنا عندنا ال. شكون اللي كتسبق ا ولا ال؟ طبيعه الحال هي الاولى في الالفابي. دونك غنكتبو باسيو. عاد كنكتبو موراها بلاتر. صافي هادو كتبناهم دابا بقاو لنا هادو. بي كولون ما كايناش. ار ما كايناش. اس دونك سال. اس تي كتجي موراها تي يعني لو توا. داكوغ. جو ميفالو هنايا قالك range les lettres de chaque encadré dans l'ordre alphabétique. يعني غادي نرتبوا الحروف ديال هاد الكلمه اللي مؤطره بالترتيب ديال الالفابي باغ اوردر الفابيتيك. غنشوفوا اول حرف عندنا هنايا في هاد الكلمه هو ا. شكون اللي موراه؟ ا بي سي دي. دي دي او. ا بي سي دي او اف. موراه اف وعاد كتجي ان. صافي. هنايا ك ال ان او ام.
L A B C D E F G H I J K. يعني الأول هو K. شنو موراه؟ L. شنو موراه؟ M. شنو موراه؟ N. عاد O. شتي؟ الا ما تلفنا ولا كنبداو الالفابي من الاول، كنبداو ا بي سي دي وحنا باش كنعرفوا الترتيب. داكوغ. نفس الشيء بالنسبه لهاد الكلمه في تي زد ا بي سي دي او، يعني ار هي اللي غادي نبداو بها. ا بي سي دي او اف جي اش اي جي كا ال ام ان او بي. ما عندناش كيلو، ما كايناش ار. ار ار هي الاولى. ار اس ما كايناش تي. تي او موراه مور تي عندنا او. او شنو مور او؟ عندنا في. ار اس تي او في. دبليو ما كايناش. اكس و اي ما كايناش، عندنا زد. داكوغ. كيسيون 12 قالك رونج لي برينون سويفون دون لوردر الفابيتيك. نفس الشيء بالنسبه لديك الكلمات غنديروهم دابا لي برينون، يعني الاسماء. زهرة، فاطمة، إدير، ليلى، أمينة، إبراهيم، ياسمينة. دابا غنشوفو الحرف الأول باش كتبدا كل كلمة. عندنا شي سمية هنا، شي برينون كي كومونس باغ وي عندنا أمينة. دونك أمينة هي الأولى. شنو مور بي؟ شوفوش عندنا شي سمية بي. عندنا إبراهيم. سي ما كايناش. دي ما كايناش. او ما كايناش. اف. فاطمة. كنشوفوا الحرف الاول. الا عندنا شي سميات كيتبداو بنفس الحرف عاد كندوزو للحرف الثاني. اف جي اش ما كايناش. اي عندنا هذا يدير. هذيك راه يدير. اي جي كا ال. ال عندنا ليلى. ال ام ما عندناش. ان او بي كايناش. كيلون ار اس تي يو في دبليو اكس ايغريك. ايغريك عندنا ياسمينة. ايغريك اي زد. الزهرة اخر وحدة هي الزهرة، لان الاسم ديالها كيتبدا بلا ديرنيير لتر دو l'alphabet زد. داكوغ. هنايا 13 قالك شيرش دون لو ديكسيونير لي ديفينيسيون دي مو سويفون. ابحث في المعجم عن الشرح ديال هاد الكلمات. انا ديجا قلبت عليهم باش ما نطولش عليكم فيديو بزاف. دونك 9 شنو قالنا؟ نون فيمينا. ان اف سينيفي كو سي ان نون فيمينا، يعني مؤنث. نون فيمينا. ان كتعني نون، اف فيمينا. سي ان نافير ا فوال، هي واحد السفينه. نافير هي ديك السفينه الكبيره. افوال يعني بالاشرعه، عندها الاشرعه. شنو عندنا؟ طوا. كما كتلاحظوا معنا هاد الكلمات كاع شفناهم في لا ليكتور، في لو تكست ديال لا ليكتور ديال لا موسكي حسن 2. داكوغ. 9 قلنا نون فيمينا ان نافير ا فوال. لو توا كنقولوا لو توا. دونك ان ام نون ماسكولين مذكر. surface supérieure d'une maison, d'une voiture الى اخره. يعني ديك كما كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا السقف، يعني ديك الطبقه العليا ديال الميزون ولا ديال الفواتور. السقف ديال الفواتور، السقف ديال الدار. داكوغ. ابلويسون. ابلويسون هي شي حاجه مبهره. ادجي يعني adjectif. هذا ما فيرب ما نون، سي ان adjectif. كيف خاب. شنو المعنى ديالها؟ ابلويسون هي شي حاجه كيف خاب لا في، يعني تخطف الانظار بار سون éclat، يعني
يعني بليكلا، يعني بالنور ديالها ولا بالجمال ديالها، يعني شي حاجه مبهره كتبهرك كتشوفها كتبقى حل عينيك وفيها. داكوغ. اسبلاناد هذه شفناها كما قلنا، هادشي كلشي الوصف ديال لا موسكي. اسبلاناد هي ديك لا غروند، قلنا ديك الساحه، ديك لا غروند كور اللي كتكون devant la mosquée، هذيك هي اسبلاناد. بصفه عامه سي ان نون فيمينين، اون اسبلاناد. بصفه عامه هي اي تيران، ان تيران بلا كيكون واحد الارضيه مستويه، و ان غران اسباس ديغاجي devant un bâtiment، يعني واحد المساحه كتكون مواطيه وكبيره قدام ان باتيمون، قدام شي بنايه ولا كما عندنا هنا devant la mosquée ولا صافي. هي اسبلاناد هي واحد الساحه كبيره، une grande cour là، un grand espace. d'accord. océan، un océan كنقولوا un océan ماشي une océan، donc nm non masculin. une vaste étendue d'eau salée، واحد الامتداد كبير ديال الماء salé مالح. accueillir هادي v كنقولوا c'est un verbe. v يعني verbe، l'abréviation du verbe يعني recevoir. accueillir هي يستقبل، recevoir quelqu'un ou quelque chose، كتستقبل شي شخص ولا شي حاجه كتجيك كتستقبلها كتسلمها. داكوغ. نتمنى يكون الدرس ديال اليوم واضح. كما قلنا هذه سيتون يعني اون سويت ديال لا باج 26، يعني سويت ديكزارسيس، يعني تكميله ديال la leçon du lexique, initiation à l'utilisation du dictionnaire. Alors mes chers élèves, à la prochaine, Inch'Allah. تبقوا على خير.